السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لم يكن الكوكب اللي ضرب الأرض قبل 66 مليون سنة وأدى إلى انقراض العصر الطباشيري الثلاثي اللي تسبب في انقراض الديناصورات ونتجت عنه حفرة شكشولب بالمكسيك. هو الخطر الوحيد اللي أصاب الأرض، لكن في كمان العديد من الكويكبات والنيازك الأخرى اللي كانت سببا في تغيير الحياة على وجه الأرض، وفي أكثر من 15 خطرا نيزكيا في تاريخ الأرض، ودي خريطة للكويكبات الصغيرة اللي بتتفكك في الغلاف الجوي للأرض على مدار عقدين من الزمان من سنة 1994 إلى سنة 2013، مع ملاحظة أن النقط الزرقاء تعني الاصطدام قد تم ليلا، والصفراء تعني أنه قد تم نهارا. وفي 19 يونيو 2004 اكتشف مجموعة من علماء الفلك باستخدام تلسكوبات في مرصد قمة كيت بأريزونا الأمريكية الكويكب اللي مر بالقرب من الأرض في ديسمبر 2004 على مسافة 14 مليون كيلومتر، وأطلقوا عليه اسم أبوفيس 999 42، وفي التقديرات الأولية اعتبروه أحد أخطر الكويكبات التي يمكن أن تصطدم بالأرض عام 2029. إيه هي قصة كويكب أبوفيس؟ الملقب بالشر الفرعوني ومخاطره المحتمل على الأرض وخطط علماء وكالة ناسا لمواجهته، ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. بس قبل ما نبدأ ادعمنا باشتراكك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان توصلك إشعارات بالفيديوهات الجديدة. أبوفيس هو كويكب ضخم قريب من الأرض بيبلغ وزنه 20 مليون طن وعرضه حوالي 335 متر، وبيتكون معظمه من الحديد. اختار العلماء اسمه الغريب من أفعى عملاقة كانت في الأساطير المصرية القديمة، رمزا للشر المتعطش لإحداث الضرر الدموي للإنسان، فحفروها ورسموها على جدران المعابد كثعبان يهاجم الشمس ليقضي عليها عند الغروب ليمنعها من أن تشرق من جديد. ثم يقرر الثعبان الهجمة يوميا على راعي إله الشمس، وبالتكرار يظل الخير يصارع الشر، تماما كما يفعل أبوفيس الكويكب بزيارته للأرض، واختارها في سنة 2029 لما يكون على بعد 30,000 كيلومتر فقط من الأرض، يعني حوالي مرتين ونصف المسافة بين السعودية والبرازيل. والخطر المحتمل لكويكب أبوفيس في حالة إذا تغير مساره لسبب ما واندفع في اتجاه الأرض بسرعة 12 كيلومتر في الثانية طبقا لحسابات وكالة ناسا الفضائية، فسيحدث فيها انفجارا يدفن تحت رماده بشرا قتلى بالملايين محترقين وغرق وصدع بكل أنواع الخراب، لأن ارتطامه بالأرض سيحدث انفجارا قوته 500 ميجا طن، مع العلم أن أكبر قنبلة هيدروجينية قام الإنسان بتفجيرها كتجربة حتى الآن هي قنبلة إيفان الكبير كما أسماها روس، والمعروفة بقنبلة القيصر في الغرب زمن الاتحاد السوفيتي الذي انهار وتفكك، وكانت بقوة 57 ميجا طن فقط. لذلك فإن ارتطامه يعادل 100,000 قنبلة نووية من النوع الذي تم إسقاطه على مدينة هيروشيما باليابان سنة 1945. في حسابات وكالة ناسا أن ارتطام أبوفيس بالأرض سيحدث فيها حفرة قطرها 5 كيلومترات، أما إذا كان ارتطامه بماء البحار والمحيطات فسيلي الارتطام اجتياحات مائية وتسونامي ارتفاع موجاتها البحرية أكثر من 19 مترا، وستمحو مدنا بأكملها من الوجود، وستنطلق حطامه عشرات الكيلومترات في كل الاتجاهات بحيث يعبر بعضه الغلاف الجوي للأرض ثم ينجذب إليها ثانية فينهال عليها كما القذائف من الطائرات، وسيولد الاصطدام تجمعات عملاقة وحزما من الغبار ومثلها من الغيوم التي ستحجب ضوء الشمس عن الأرض من 3 إلى 4 سنوات، وخلالها سيسود ليل وشتاء قارص على الأرض بأكملها، ولن تعود إلى ما كانت عليه قبل النكبات إلا بعد مئات السنين. ومن الممكن أن يسبب فورانات بركانية شديدة تؤدي إلى الشتاء البركاني، وفي الشتاء البركاني يتم حجب أشعة الشمس عن الوصول للأرض، وبالتالي هلاك الغالبية العظمى من النباتات، فإن المخلوقات الحية على كوكب الأرض ستتأثر بشدة كبيرة للغاية، لأن السلسلة الغذائية استغرقت ملايين كثيرة من السنين لكي تستقر على ما هي عليه، وبالتالي فإن أي تغير جوهري فيها سيتسبب بنتائج كارثية، ونطاق هذا التأثير سيمتد من الكائنات المجهرية وصولا لأكبر الثدييات. كل ما يتغذى على النباتات بالضرورة سيموت تبعا لموتها، ومن ثم هلاك أكلات اللحوم بالتبعية لهلاك الحيوانات. ويوجد تأثير آخر احتمالية حدوثه عالية، وهو مطر حمضي مشابه لذلك الذي حدث في انقراض العصر الطباشيري الثلاثي، والذي استمر لمدة 12 سنة بعد لحظة الاصطدام، بالإضافة أيضا إلى الزلازل. ستمر صخرة الفضاء العملاقة أبوفيس بالقرب من الأرض في عام 2029 وعام 2036، لكن تحليقها بالقرب من كوكبنا في عام 2068 هو أكثر ما يهتم به الخبراء. وصرح علماء الفلك بالولايات المتحدة أن هناك فرصة واحدة من بين كل 530 ألف فرصة لضربه الأرض في عام 2068، ولكن تغير رأي العلماء في السنوات القليلة الماضية بعد أن درس العلماء مداره وجمعوا المزيد من المعلومات عنه. ومن نتائج رادارات المراقبة الجديدة المقترنة بتحليل دقيق للمدار تغير تقييمهم لتأثيره، وقرروا أنه لا يوجد خطر من وصول أبوفيس إلى كوكبنا لمدة قرن على الأقل. في البداية كان يعتقد أن لدى أبوفيس فرصة بنسبة 2.7% للتأثير على الأرض في عام 2029،
واستبعدت الملاحظات الإضافية عن الكويكب أي احتمال لحدوث ارتطام في عام 2029. ومع ذلك من المتوقع أن يسجل الكويكب رقما قياسيا لاقترابه من الأرض يوم الجمعة 13 أبريل 2029 لما يقرب أكثر بمسافة 30,000 كيلومتر فوق سطح الأرض، وسيظهر في نصف الكرة الجنوبي ويكون مرئيا بدون تلسكوب في أجزاء من أستراليا وغرب آسيا وأفريقيا وأوروبا. وصرح الدكتور سولين اللي بيتتبع أبوفيس منذ اكتشافه في يونيو 2004: عرفنا لبعض الوقت أن التأثير على الأرض غير ممكن خلال الاقتراب القريب لعام 2029. الملاحظات الجديدة التي حصلنا عليها من تلسكوب سوبارو كانت جيدة بما يكفي للكشف عن تسارع ياتكوفسكي لأبوفيس. ومن المعروف أن مراقبة الكويكبات مثل أبوفيس صعبة للغاية للحصول عليها وتحليلها، ومع ذلك استخدم علماء الفلك التكنولوجيا الحالية في محاولة لفهم مدار الكويكب أبوفيس بسبب المخاطر الوجودية التي يحملها نظريا. تم توثيق البيانات الجديدة من قبل علماء الأجسام القريبة من الأرض ستيفن تشيسلي وبولو تشودس في مختبر الدفع النفاث التابع لوكالة ناسا في باسادينا بولاية كاليفورنيا، بعد أن أجرى العالم سولين قياسات محسنة لموقع الكويكب في الصور، مما مكنه من تزويد تشيسلي وتشودس بمجموعات بيانات جديدة أكثر دقة من القياسات السابقة لأبوفيس. كما تم استخدام قياسات من تلسكوب بوك الذي يبلغ طوله 2.3 مترا في حسابات تشيسلي، قدمت المعلومات لمحة أكثر دقة عن مدار أبوفيس. ومن بين النتائج التي تم التوصل إليها مواجهة قريبة أخرى للكويكب مع الأرض في عام 2068، وكان الاحتمال الجديد لاصطدامه بنحو 3 في المليون، حيث لا يمكن استبعاد تأثيرات جاذبية الأرض في عامي 2029 و 2036 في البداية بسبب الحاجة إلى بيانات إضافية. ومن المتوقع أن تتضاءل احتمالية مواجهة عام 2068 مع الحصول على مزيد من المعلومات حول أبوفيس. قال دونيو مانسل مدير مكتب برنامج الأجسام القريبة من الأرض في مختبر الدفع النفاث أن التحديد المداري الدقيق يعزز أن أبوفيس هو كويكب يمكننا أن ننظر إليه كفرصة لعلم مثير وليس شيئا يجب الخوف منه. يعتمد علم التنبؤ ومدارات الكويكبات على نموذج فيزيائي للنظام الشمسي يتضمن تأثير الجاذبية للشمس والقمر والكواكب الأخرى وأكبر 3 كويكبات. تكتشف ناسا وتتتبع الكويكبات والمذنبات التي تمر بالقرب من الأرض باستخدام التلسكوبات الأرضية والفضائية. يكتشف برنامج رصد الأجسام القريبة من الأرض المعروف باسم سبيس جوار هذه الأجسام ويميز مجموعة فرعية منها ويرسم مداراتها لتحديد ما إذا كان أي منها يمكن أن يشكل خطرا محتملا على كوكبنا. أما عن خطط ناسا لمواجهة خطر أبوفيس، الحل الأمثل في حقيبة ناسا حتى الآن هو إرسال مجس علمي يهبط على الكويكب ويرافقه ويدرس كل حركة ومعلومة فيه ورسم خريطة كاملة له والبحث عن التغيرات الهيكلية المحتملة وتأثير الجاذبية عليه. كما يخطط علماء كوريا الجنوبية من الهبوط على الكويكب في عام 2029 وأخذ عينة منه والرجوع إلى الأرض. ومن خطط ناسا أيضا إطلاق مركبة متحركة عن بعد من الأرض وتقترب منه وتقوم بما يؤدي إلى تغيير مساره بحيث يتبع مدارا مختلفا يختفي معه في الفضاء ويرحل، ولا يبقى إذا ما فشلت عملية طرده كزائر مزعج وخطر على الأرض في كل مرة إلا تدميره قبل أن يفعلها ويدخل غلافها الجوي فيهلك فيها الحرث والنسل. تدميره ولو بقنبلة نووية. عملية التفجير النووي قد تكون إما فوق الهدف أو عليه أو أسفله كأحد الخيارات المحتملة لتغيير المسار. كل هذه تعتمد على حجم وتركيبة الجرم المستهدف، حيث أنهما يلعبان دورا محوريا في تحديد مكان التفجير بدقة. وفي النهاية فإن خطر كويكب الشر الفرعوني أبوفيس ما زال قائم، حيث أن أي تغير طفيف في مداره بسبب جاذبية الشمس التي يدور حولها مرة كل 324 يوما أو جاذبية الأرض والكواكب الأخرى واقتراب كويكبات أخرى منه من الممكن أن يؤدي هذا إلى زيادة نسبة احتمالات اصطدامه بالأرض. ربنا يحفظ كوكب الأرض من كل شر. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. بدعوكم تشتركوا في القناة وتشاركونا بآرائكم، وإن أعجبك الفيديو اضغط لايك وشير وشوفوا فيديوهاتنا القديمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.